الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم متابعين الكرام. كل عام وحضراتكم بخير، كل سنة وانتم طيبين بمناسبة شهر رمضان. وبما أننا في شهر رمضان المبارك، أعاده الله علينا وعليكم بالخير واليمن والبركات. إن شاء الله كده هنعمل لكم حاجة خاصة برمضان، حاجات رمضان الحلوة، حاجات رمضان الجميلة، وهي الكنافة النابلسية. تمام. يعني هي هنعملها بالجبنة العكاوي. تمام. الكنافة النابلسية هم بيحطوا فيها الجبنة العكاوي مع الموتزاريلا، بس دي احنا مش هنحط فيها موتزاريلا. ماشي. معانا الكنافة بالشكل زي ما حضراتكم شايفين كده، ما فيهاش أي، مش حاطين فيها ولا سمنة ولا سكر ولا أي حاجة. تمام. مفرطينها من بعضها كده بالشكل ده. آه، ما تكونش مفرزة. وبعد كده إيه، ودي الجبنة العكاوي. الجبنة العكاوي بنبشرها بالمبشرة، هي بتبقى حتة سليمة. بنبشرها بالمبشرة تمام على الوش الكبير. وبعد كده بننقعها في مية يوم كامل. تمام، ننقعها في مية يوم أو على حسب لحد ما الملح يروح منها، لأنها بتكون مالحة جامد. دي اسمها جبنة عكاوي. تمام. بننقعها في المية بعد ما نبشرها فترة طويلة لحد ما الملح يروح منها، وبعد كده بنصفيها في مصفى، وبعد كده نشتغل بيها. تمام. جبنا طاسة صغيرة بالشكل ده، حطينا فيها كنافة من تحت. تمام. طبقة كنافة، طبعا الكنافة من غير أي حاجة. بعد كده بنحط الجبنة العكاوي في النص بالشكل ده، اللي هي متصفية من المية كويس. ماشي. بنحط كمية مش كتير، وفي النص كده ما نوصلهاش للأطراف علشان ما تتحرقش. وبعد كده بنحط كمية كنافة من فوق بنغطيها. تمام بالشكل ده زي ما حضراتكم شايفين. وما نضغطش جامد، يعني بنحاول نلمها كده بالشكل ده زي ما حضراتكم شايفين. معانا الشيف أمجد ده اللي بيعملها لنا. تمام. الشيف أمجد، الشيف حلواني، هو اللي بيعملها. تمام. عملناها بقت بالشكل ده كده. وبعد كده بنحط عليها ايه، هنحط عليها سمنة سايحة. دي احنا عملنا 4 طاسات. دي طاسات صغيرة، ممكن نعملها في طاسة كبيرة، ممكن نعملها في صينية عادي زي ما حضراتكم تحبوا يعني. تمام. بس احنا ليه عملناها في طاسة صغيرة؟ عشان تبقى على كل فرد على قد واحدة، عشان ما بتتاكل سخنة. تمام. بنسقيها بالسمنة السخنة كده زي ما حضراتكم شايفين، سمنة سايحة. آه بالشكل ده. السمنة ما تكونش سخنة، يعني تكون دافية يعني. والسمنة طبعا مش كتير برضو زي ما حضراتكم تحبوا يعني. لو في ناس بتحبش السمنة كتير أو ممكن تحط حاجة بسيطة. ماشي. وبعد كده بنحطها على النار. كده أنا حطيتها على النار. تمام. قلبتها. بقلبها إيه على إيدي كده، وبعد كده أقلبها تاني أو على طبق صغير أو أي حاجة. ماشي. نقلبها بالشكل ده، بقت كده إيه بالشكل ده معانا. نشوفوا اللون جميل عامل إزاي. شوفوا طبعا إحنا قلبناها. تمام. بقت بالشكل ده معانا كده. شايفين جمال لونها. وبعد كده بنسقيها بقى العسل من فوق او الشربات، بنحط لها الشربات ونحط لها فستق من فوق بالشكل ده. اشكركم.